चश्मे अंबिया सलाम मरहबा या गौसुल आज़म मरहबा मरहबा या सकाल الحب كاسات البصال فقلت لخمرتي نهبي تعالي السلامين ساعتهما شغلا نهبي في كؤوس فهمت بزبرتي بين الموالي السلامين لسائر الأخطاب الأمور لحالي وادخلوا أنتم رجالي السلامين سلامي بادشاہ একটু মোহাম্মদের আওয়াজে বরণ্ড আওয়াজে পড়তে হবে وهموا وشربوا أنتم جنودي فساق القوم بالوقف الملالي السلامين نور تسليم أنبياء السلامين شربتم فضولتي من بعد شغلي ولا نلتم علومي واتصالي السلامين نور تسليم أنبياء السلامين بادشاہ ولكن مقامي فوقكم ما زال علي السلامين نور تسليم أنبياء السلامين بادشاہ أنا في حضرة التقريب وحدي يشرفني وحسبي ذو جلالي السلامين نور تسليم أنبياء السلامين بادشاہ على الباسي أشهد كل شيخ ومن ذا في الرجال أعطى مثالي السلامين نور تسليم أنبياء بادشاہ أولياء بتراس حسب وطوتني بتيجان الكمال السلامين نور تسليم أنبياء السلامين بادشاہ أولياء وأطلعني على سر قديم وكلتني وأعطاني سؤالي السلامين نور تسليم أنبياء السلامين بادشاہ أولياء الأقطاب جمعا فحكمي نافذ في كل حال السلامين نور تسليم أنبياء السلامين بادشاہ ولو أولياء ألقيت سري في بحار لصار الكون دورا في زوالي السلامين نور تسليم أنبياء السلامين بادشاہ ولو ألقيت سري في جبال لدكت واختفت بين الرمال السلامين نور تسليم السلامين بادشاہ ولو أولياء ألقيت سري فوق نار لخمدت وانفقت من سر حالي السلامين نور تسليم أنبياء السلامين بادشاہ ولو ألقيت سري فوق ميت لطعما بقدرة المولى تعالي السلامين نور تسليم السلامين بادشاہ عليها شهور أو ظهور تمر وتنفذ إلا أطالي السلامين نور تسليم أنبياء السلامين بادشاہ أولياء تخبرني بما يأتي ويجري وتعلمني فأقصر عن جدالي السلامين نور تسليم أنبياء السلامين بادشاہ أولياء أريد غدوة واصفح وغني وافعل ما تشاء فالاسم علي السلامين نور تسليم أنبياء السلامين بادشاہ أولياء أريدي لا تخف الله ربي أتاني رفعة نلت المنال السلامين نور تسليم أنبياء السلامين بادشاہ أولياء وضعي في السماء والأرض بك وشعوش السعادة قد منالي السلامين نور تسليم أنبياء السلامين بادشاہ أولياء ويوم الله ملكي تحت حكمي ووقتي قبل قد سفالي السلامين نور تسليم أنبياء السلامين بادشاہ أولياء نظرت إلى بلاد الله جمعا كسرت لكن على حكم اتصالي السلامين نور تسليم أنبياء
التالى أمل بتشاي أولياء كل ولي على قدم وإني على قدم النبي بدر الكمال يا سلام نور تسمع يا التالى أمل بتشاي أولياء مريدي لا تخف واسر فإني عزوم قاتل عند القتال يا سلام نور تسمع التالى أمل بتشاي أولياء العلم حتى صرت كتبا وللت السعد من مولى الموالي يا سلام نور تسمع أنبياء السلام لأولياء في أولياء الله مثلي ومن في العلم والتصريف حالي يا سلام سلام نور تسمع أنبياء السلام بتشاي أولياء هذا ابن الرفاعي كان مني فيسلك في طريقي واستقالي يا سلام نور تسمع أنبياء السلام بتشاي أولياء في هوادرهم سياب وفي ظلم الليالي كالليالي يا سلام نور تسمع أنبياء السلام بتشاي أولياء على الحسن والمخضع مقامي وأقدامي على عنق الرجال يا سلام سلام نور تسمع أنبياء السلام بتشاي أولياء القادر المشهور اسمي وجدي صاحب العين القمل يا سلام نور تسمع أنبياء السلام بتشاي أولياء ولا تردد سؤالي عمشني سيدي انظر بحالي يا السلام نور تسمع أنبياء السلام بتشاي أولياء يا إلهي كل صعب بحق المصطفى بدر الكمال السلام نور تسمع أنبياء السلام بتشاي مرحبا أولياء يا غوث الأعظم مرحبا مرحبا يا قطب عالم مرحبا السلام